اليوم اخترت اعملكم طبخة المسقعة بالبتنجان. هيدي الطبخة كتير طيبة وخفيفة على المعدة، وخصوصا اذا كان في شوب مثل اليوم. وهالطبخة بتحتوي على خضرة وعلى بروتين. لأعمل هالطبخة بحاجة لهالمكونات، بحاجة لبصلتين قياس كبار، وبحاجة لزيت زيتون ربع كوب، بحاجة لأربع روس بندورة بدي أقشرهم بعد شوي للبندورة، بحطهم بمي سخنة، بغلي أول شي المي، بعدين بسقط البندورة فيها وبقشرها. وبحاجة لراس توم. هون أنا عندي كوبايتين حمص سلقتهم وجهزتهم لاستعملهم للطبخة. هون عندي رب بندورة. هلا الرب بندورة يمكن استعمله او لا، حسب البندوره شو بتعطيني لون احمر. وهون عندي بتنجانتين كبار، هلا بدي اقشرهم وغسلهم وقطعهم واقليهم بالزيت. وهون عندي ملعقه كبيره ملح وملعقه صغيره بهار حلو. الملح والبهار حسب الذوق، حسب انتو كيف بتحبوا اقل فيكم تحطوا اقل، بتحبوا هالمقادير كمان منيحه. وكمان هون انا جهزت الزيت للقلي، بدي اقلي فيه البتنجان. هون بهالطنجره حتى 4 كبايات زيت نباتي. انا بس بدي اقلي البتنجان او البطاطا او القرنبيط، بفضل اقليه بالطنجره حتى لي ما خلي الزيت يطرطش على الفرن. دايما البتنجان قبل ما نقشره، لانه بدي اقليه لازم غسله قبل، لانه مش رح يتقشر كل القشر، الافضل انه يتغسل منيح. هلا اول شي بدي بلش حضر البتنجان. بدي اقشر البتنجان وقطعه لحتى اقليه بالزيت، وبعدين ببلش بالخضره. هلا انا بدي جرب اقشره بهيدي اذا بيتقشر، لانه يمكن لا تقشر جود. ايام تكون قشرة البتنجان سميكة، بس هالمرة منيحة. بنقشر جهة وبنترك جهة، وبنقشر جهة بنترك جهة، حتى لي بس قطعه البتنجان بالقلي ما يفرط، لأن بدي اقطعه واقليه. بدي بلش قطع البتنجان وجهزه للقلي. وهلا بدي قطعه هيك، وبحطهم كلهم بالجاط مع بعضهم. وهلا من بعد ما جهزت تقطيع البتنجان بدي اروح لمرحله قلي البتنجان. هلا انا هون حاطه الزيت على نار قويه ليحمى بسرعه، وبدي بلش بس يحمى الزيت بدي بلش نزل البتنجان فيه. دايما قبل ما بلش بالقلي شو ما كان نوع الخضره اللي بدي اقليها لازم حضر كل شيء حده. لازم حضر الصينيه اللي بدي احط عليها المقالي وعليها السرفيات ليمتص الزيت، ودايما جاط الخضره حده مع الشبك اللي بدي اشيل فيه الخضره من الزيت. انا كيف بقفر الزيت اذا حمي؟ بنزل حيلا نوع خضره بدي اقليه بالزيت، بشوف اذا عمل مثل بوالين حول منه بكون حمي الزيت. هلا بعد الزيت مش حاضر. اذا ملاحظين هلا قطعه البتنجان بس حطيتها بالزيت، هلا لبلشت تعمل مثل بوالين حد منها، معناتها الزيت بلش يحمى. هلا بدي بلش سقط البتنجان بالزيت، بس بسقط البتنجان بانتباه، لانه اذا طرطش الزيت وهو سخن بيحرق. واذا حسيت الزيت حمي كتير بخفف النار تحته لعيار الوسط، ما بخلي النار قويه والزيت حامي بهب. هون بس الزيت منيح حمي والبتنجان بقلب الزيت، كان معرم اول شي البتنجان بالطنجره، هلا كله هبط.
وهلا هون انا خلصت قلي البتنجان. من بعد ما قليت البتنجان بالزيت السخن، انا الزيت ما خففت النار تحته، على طول كان على نار قويه. كنت كل ما احط البتنجان بالزيت انطر 10 دقايق على القد وشيل البتنجان من الزيت حتى قليتهم كلهم. انا هون رح اشعكن المي مغليه. انا غليت المي لحتى لي سقط فيها البندوره لاقدر شيل عنها القشره. وهلا لبلش اقطع البندوره، اكيد انا سخنت المي جهزتها غليتها. بدي اشيل راس البندوره من هون، ومن هون بدي قصها هيك وسقطها بالمي المغليه لاقدر اقشرها، لانه ما بحب قشره البندوره ظاهره بالاكل. هلا بسقطها بالمي المغليه وبعمل وحده تاني بسقطها حدها لاقشر البندوره. برجع بسقط غير روس، بقصها هيك بجرحها من هون، بجرحها هيك وبسقطها بالمي المغليه. بتاكد انه تغطسوا بالمي وبنطر عليها شوي لاقدر اشيل القشره. وهلا انا هون عم بحاول شيل القشره تبعيت البندوره، لانه المي مغليه ما في سقط ايدي تحترق. كمشتها بالشوكه وبطرف السكينه بزيح القشره. ولما بتاكد انها عم تنشل معي بكل سهوله بصير اقدر شيلها وسقط غير راس. وهيك انا بكون تخلصت من قشرة البندورة، وبتدوب معي بالطبخ البندورة بأحلى. بوقت ما نقع راسين البندورة هوديك بقدر قطع الثوم والبصل جهزهم للقلية. هلا في قطعهم صغير وفي قطعهم حصوص كبيرة. هلا هون انا بدي اقطع البصله جوانح لهالطبخه. وهلا من بعد ما قطعت كل الخضره يلي عايزتها للطبخه رح بلش هلا بالطبخ. رح ولع النار على القوي لتسخن عندي الطنجره، وبس تسخن الطنجرة بسقط زيت الزيتون فيها. وهلا رح سقط زيت الزيتون يلي هو ربع كباية، وبنطر شوي ليسخن الزيت وبرجع بحط البصل فوق منه. هلا رح نازل البصل على زيت الزيتون. انا ما بدي زيت الزيتون يحمى لانه بصير يضر. بتمنى تجربوها هيدي الطبخة لأنه بالفعل كتير طيبة، مغذية وخفيفة على المعدة. هلا فوق البصل رح سقط الملح مع البهار الحلو وبقلبهم كلهم مع بعضهم. بنطر شوي لحتى لي البصله تدبل، وبسقط الثوم فوق البصله، يعني مش كتير تدبل بس تدبل شوي. خليها تدبل بسرعه لحط الغطا شوي عليها. بدي استفقد القليه. انا كنت مغطيتها لحتى لي تدبل عند البصله بسرعه، لحتى لي تحبس البخار فيها. هلا رح سقط الثوم فوق منها لانه دبلت عندي شوي البصله. سقط الثوم وبحركها
وكمان رح ارجع غطيها لعجل بالاستواء. بغطيها وبنطر شوي. وهلا رح كشف على الآلية من بعد ما كنت مغطية الطنجرة لتدبل عندي البصلة مع الثوم بسرعة. وهون دبلت بدي فقط عليها هلا البندورة. اكيد انا البندورة مقشرتهم ومقطعتهم. هلا بدي احطهم. هلا بدي اشوف قديش البندورة بتعطيني لون احمر للطبخة. اذا لقيت اللون الحمار انا مش مقتنعة فيه زيدا رب بندورة. ورح ارجع غطي الطنجرة لحتى لي يدبل كل شي بسرعة. وهلا من بعد ما صار لها 7 دقايق تقريبا على النار البندورة بدي سقط الحمص فوق منها. حسيت لون الاحمر فيها فاتح. بدي دوب بكباية مي ملعقة كبيرة رب بندورة. حطهم كلهم فوق بعضهم يرجعوا يغلوا مع بعضهم. في منهم حبة الحمص بيفتحوها بالنص وبشيلوا القشرة منها. رح اشيلكم كيف. مثلا هيدي حبة الحمص بيكسروها بكعب قنينة وبشيلوا هاي بيرموها. بس انا بحب حط الحمص حب هيك مثل ما حطيته هلا بالطنجرة. هلا هون كباية مي عندي مع ملعقة كبيرة رب بندورة. بدي احطهم فوق الطبخة ويغلوا مع بعضهم شي 10 دقايق قبل ما سقط البتنجان. لانه بس حط البتنجان بدي اطفي دغري النار لانه البتنجان مقلي مش بحاجة لغليان حتى لي ما يدوب عندي. هلا بحركهم كلهم على نار متوسطة وبغطيها بدها شي 10 دقايق او ربع ساعة حسب ما لاقي المية الطبخ يعني الصوص اشتدت والبندورة داب اكتر. بدي البندورة يختفي ساعتها بسقط البتنجان وبطفي النار. هلا رح غطيها. وهلا من بعد ما صار لها 25 دقيقة عم تغلي على النار انا في شغلة بدي لكم اياها. انا رجعت زدت 3 كباية مي يعني الطبخة اخذت معي كباية و3 مي لحتى لي عندي دابت البندورة لأ ما بدي اياها ظاهرة كتير. وهلا رح سقط البتنجان عليها واطفي النار دغري لانه البتنجان ما بده غلي. وبتمنى تجربوها هيدي الطبخة لانه كتير طيبة. وبليز ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة وتضغطوا على اللايك. ميرسي. هلا انا رح اطفي تحت منها لانه ما بدي البتنجان يغلي. هي طفيت. هلا بحركها وبغطيها وبعد 10 دقايق برجع بسكبها بالجاط. وهيدي كانت طبختي لإلكن اليوم. قدمت لكم مسقعد بتنجان بالحمص. بتمنى تكون نالت اعجابكم. بليز ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة وتضغطوا على الجرس. ميرسي كتير.